مرحبا بكم متابعين الأعزاء في فيديو جديد وألغاز جديدة. ألغاز غامضة عجز الكثيرون عن حلها، فإذا كنتم مستعدين هيا على الفور لنبدأ. ولكن قبل بدء الفيديو ادعمونا بإعجاب لكي نستمر في نشر المزيد. أولاً، كان أيهم يتنزه في أحد الأحياء مع أصدقائه، وقرر الدخول لأحد المحلات لشراء مياه. وعندما كان عائداً، اكتشف أن خلفه ساحر شرير من آكلي البشر، فحاول على الفور الهرب، فدخل إلى مبنى قديم، وكان أمامه 3 أزرار، وعليه أن يضغط على أحدهم لكي يتخلص من هذا الساحر الشرير. فإذا ضغط الزر الأول، ستسقط صاعقة على الساحر الشرير، وإذا ضغط على الزر الثاني، ستحرقه الشمس، والزر الثالث سيجعل المكان يمتلئ بالعملات المعدنية الفضية. فبرأيكم ماذا يختار؟ الإجابة: يستطيع آكلي لحوم البشر أن يتحملوا الصواعق، فهي لن تقتله، إذن الزر الأول لن ينفع. وبالنسبة للزر الثاني فهو أيضا غير مفيد، لأنه ليس لديه وقت حتى الصباح. فبالتالي الزر الأخير هو الأمثل، لأن آكلي لحوم البشر لا يمكنهم لمس الفضة، فبالتالي يستطيع أيهم الاختباء فيه. ثانياً، بينما كان سائق الشاحنة يحمل إطارات القطار ويمر من أحد الأنفاق، توقفت السيارة فجأة، واكتشفت أنه ارتكب خطأ كبير، وبالتالي لم يستطع المرور. فما هو الخطأ الذي اكتشفه؟ وكيف يستطيع العبور؟ الإجابة: الخطأ هو أن الإطارات كانت كبيرة للغاية، فبالتالي لم يستطع الخروج من النفق، لأن المخرج منخفض عن المدخل. فقال له على الفور صاحب السيارة القادمة أمامه أن ينزل الإطارات لكي يستطيع العبور بسهولة. ثالثاً، طبقاً للأبحاث الأخيرة، فإن القوة المغناطيسية تؤثر بشكل سلبي على بعض الأماكن. وكان طارق بالصدفة في رحلة استكشاف، وضل طريقه فظل يحاول بالخريطة والبوصلة، ولكن بدون جدوى. فماذا عليه أن يفعل؟ الإجابة: بقولنا أن القوة المغناطيسية تؤثر بشكل سلبي، لذلك يجب على طارق أن يعرف الفرق بين الاتجاه الصحيح والاتجاه بعد تأثير القوة المغناطيسية، وذلك ليعرف كيف سيتوجه. رابعاً، بسبب ضعف طبقة الأوزون ووصول الأشعة الضارة إلينا، فسكان المدينة تحولوا إلى كائنات غريبة، لذلك قررت ريم البقاء في المنزل حتى لا تتحول مثلهم. ولكن في الوقت ذاته، لو ظلت في المنزل سينتهي الطعام، فكيف تنجو من هذا؟ الإجابة: هذه الكائنات لا ترى في الليل، لذلك عليها أن تخرج في الظلام وترتدي اللون الأسود وتذهب لأي مركز حماية. وهيا بنا لنختبر قوة البصر قليلاً. بين الصورتين التي أمامكم للباندا التي تأكل البيتزا فرق واحد، فما هو؟ الإجابة: الفرق بين الصورتين هو صوص البيتزا على الطاولة. ولكن الاختلاف بين هاتين الصورتين سهل جدا وواضح كثيرا. أنا متأكد من أنكم تستطيعون إيجاده بسهولة.
الإجابة: نعم صحيح، هو باب المنزل. لكن هل تستطيع العثور على الاختلاف الوحيد بين الصورتين؟ الإجابة: الاختلاف هو حذاء رجل العنكبوت. والآن أسئلة مختلفة لنختبر معلوماتك العامة. هل أنت مستعد أم لا؟ هذه الدول الثلاثة أيهم أقرب للقطب الجنوبي؟ إنجلترا، تشيلي، تركيا. الإجابة هي تشيلي، هذه على الخريطة. وسؤال آخر في المعلومات العامة، قد يكون سؤالاً صعباً قليلاً، لكن أنا متأكد من أن الإجابة ستكون حاضرة. فكم دولة موجودة في قارة إفريقيا؟ هل هم 33 أم 44 أم 54؟ الإجابة: دول قارة إفريقيا هم 54 دولة. لكن هل تستطيع حل هذا السؤال الذي يراه الكثيرون صعباً للغاية؟ هل تستطيع إيجاد الحيوان المختبئ في الصورة؟ الإجابة: الحيوان المختبئ في جانب الصورة إنها نحلة. وهيا لنختبر قوة البصر قليلاً. في الصورة التي أمامك، أي أرقام تشكلها الألوان؟ لديك خيارات 1 و3، 6 و9، 9 و4، 4 و6. الإجابة: الحل الصحيح هو 9 و4. وهيا لنرى معا، هل تستطيعون حل هذه المسألة الحسابية أم لا؟ الإجابة 6. إذا كان 2 زائد 3 مجموعهم 5 وفرق طرحهم 1، فإن مجموع ضربهم هو 6 بالتأكيد. والآن نريد منكم أن تخبرونا ما الذي ترونه في الصورة. هل هو مخ أم أيدي؟ إذا كان أول ما رأيته هو المخ، فهذا يعني أنك شخص تحب أن يكون كل شيء على أكمل وجه، وتعرف أنك تستحق الأفضل. أما إذا كان أول ما رأيته هو الأيدي، فأنت إنسان يحب الراحة والاسترخاء، ولديك عقل من ذهب، فعليك أن تحافظ عليه. لكن هل تريد الآن معرفة نوع شخصيتك؟ فعليك أن تختار أحد هذه الأحجار الكريمة، وعلى الفور سأخبرك بشخصيتك حسب اختيارك. إذا كان اختيارك الحجر الأول، فأنت شخص دقيق جدا، ويحب أن يكون كل شيء محسوب، وفي الوقت ذاته أنت شخص مشرق يشع حيوية ونشاط. أما إذا كان اختيارك الحجر الثاني، فأنت شخص كوميدي مليء بالحيوية والنشاط، وتستطيع جذب الأنظار إليك بسهولة. أما إذا وقع اختيارك على الحجر الثالث، فأنت شخص دائم التفكير، ولديك قلب دافئ يحب بصدق. أما إذا كان اختيارك هو الحجر الرابع، فهذا يعني أنك شخص شديد التعلق بالأشياء، وفي الوقت ذاته تستطيع تحقيق أي شيء تضعه في عقلك. وهذا السؤال صعب قليلاً، أي من الأسماك التي في الصورة مختلفة عن البقية؟ هيا، بدأت المهلة في التفكير.
قد يبدو التشابه كبيرا بين السمكات، ولكن هذه السمكة لديها زعنفة واحدة عكس باقي السمكات. هل استطعتم إيجادها من أول نظرة؟ وفي هذا اللغز نحتاج لإجابة سريعة. فالآن في الصورة التي أمامكم، وهي لقطع البطيخ، أي قطعة مختلفة عن البقية؟ نعم، هذه هي التي في الوسط. والآن مع آخر لغز، في رأيكم من سيهزم الآخر؟ الشخص الذي يبدو قوياً أم الشخص الذي يبدو ضعيفاً؟ وهل هناك احتمالات غير فوز الشخص القوي؟ سوف تختلف الآراء، ولكن اكتب إجابتك في قسم التعليقات مع توضيح السبب، وسأقوم بتثبيت الإجابة الأكثر منطقية. ولا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم منا كل جديد. إلى اللقاء.